مساء الخير أعزائي عزيزاتي المشتركات. اليوم إن شاء الله غادي ندير معكم اون كريم دو ديسير. يجي فيها الكو تاع غادي ندير فيها نواة كوكو، تخرج بنينة وسهلة، تجي بنينة بزاف. غادي نخرجوا على العادة تاع اللي توجور كريم دو ديسير فيها كو فاني فيها. اليوم غادي ندير فيها كو تاع نواة كوكو، تخرج شابة. غادي تشوفوا معايا الطريقة تاع التحضير. غادي نحتاج فيها هنايا عندي 1 لتر دو ولا 1 لتر دو لي. الا كان عندك الماء غادي ديري لو لي اون بودر، بريسك ساشيه كاع كامله تاع لو لي اون بودر باش تجيك هذيك هي تاع 125 غرام تاع حليب بودره في لتر ماء، ولا الحليب تاع الشكاره عادي كيما تبغي. وغادي نسحقها، غادي ندير 3 ملاعق تاع مايزينا معمرين. انايا عبرتهم في الكاس حوالي 3/4 تاع الكاس ولا كاس صغير. ونحتاج هنايا عندي نواة كوكو. هنايا عندي نواة كوكو غادي ندير حوالي 4 ملاعق ولا تاع نواة كوكو. غادي يطيبوا مع الحليب باش يعطوا هذيك، بصح يكونوا مرحيين بيان، يكونوا ميم كي تشري نواة كوكو غادي تزيدي تعاودي تطحنيه باش يخرج هكا يكون مطحون مليح. حوالي 4 ملاعق. ونسحقها من بعد غادي ندير طبقة فيها تاع كاكاو، غادي ندير حوالي 3 ملاعق تاع كاكاو. والسكر غادي ندير حوالي 4 ملاعق تاع سكر ولا. وهنايا غادي نضيف 3 ملاعق تاع فلون. هنايا هاد الفلون تاع الكيلو نعمره هنايا في القوابس، نسحقه باسكو هذاك تاع الكيلو باش ديري به بليزيور كريم دو ديسير. ما تقيديش بفلون من عدة انواع. تشري لاباس تاع لافاني تاع الكيلو، تخدمي به شحال من بليزيور كريم دو ديسير لكو كيما تبغي. بون انا غادي نحتاج، انا غادي ندير 3 ملاعق تاع فلون. هنا كان عندي فلون تاع الذوق تاع الموز، هما يقولوا ذوق تاع الموز صح، هو المهم يكون لا كولور تاعه تكون بيضاء. هذاك هو الفلون اللي تسحقيه تشريه بكمية. بون هذه الفكرة تاعي انا كي نشري الفلون. بون مباشرة غادي نبدا بالمقادير بالطريقة التحضير. هنايا بعيدة على النار غادي نفرغ هذاك اللي يوم بودر. بسم الله. نزيد 4 ملاعق تاع سكر. بسم الله. الملعقة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، باسكو غادي نزيد الفلون باش ما يجيش حلو بزاف. بسم الله. قلت لكم 3 ملاعق تاع فلون. الملعقة الأولى، الثانية، الثالثة. هذا الذوق تاع الموز كما نقولوا الذوق تاع كو بانان سوا ديزون، زعما عليش مهم يكون لا كولور تاعه تكون كلير. انا غادي ندير هذيك المايزينا 3 ملاعق معمرين. هذيك هي. هنا غادي نخلط اور دو فو باش تذوب هذيك المايزينا وتذوب هذاك السكر والحليب. من بعد غادي نديرها في النار. انا تخلطي غايه بشوي حتى يذوبون هذيك البودر هذيك يذوبوا تاع المايزينا والفلون. هنا ما غاديش ندير لا نواة كوكو، هنا درت غير لا مايزينا، درت السكر ودرت الفلان سيتو. غادي تتبعوا معايا الطريقه وتشوف. هنا راني ندوب في اغدو فو، وبعد عاد ندير فوق النار حتى لي نشوف هذاك الخليط تاعي غادي. بعد غادي تشوفوا كي غادي ندير. هنا راني درتها فوق النار ونبدا نخلط حتى لي نشوف هذاك الخليط تاعي ولا كي شغل خاطر يعقاد كيما نقولوا حنا. تولي لا كريم هذيك تولي ايبيس.
وهنا غادي ندير هادي طوفية كراميل في الفون تاع لي غامكان، في بلاصة لي ندير السكر هداك لي يكون كراميل فوق النار. هادي سي بخاتيك طوفية كراميل فيها كوش بيض. غادي ندير ملعقة تاع قهوة في شاك غامكان، ديري حوالي ملعقة قهوة تاع الطوفية هادي. في كل وحدة ندير حوالي ملعقة تاع قهوة هكذا. هنا راني نخلط حتى اللي يتقل معايا الخليط. وهنا هذا هو القوام تاع لاكريم تاعنا. ماشي اوبليجي يكون ثقيل بزاف، يكون انتوليكا يكون خاطر. وهذا هو. غادي نطفئ على النار دروك. وهنايا نحكم النصف تاع الخليط تاع لاكريم راني فرغته في الغرافة هنايا. غادي ندير فيه الكاكاو، نصف واحد ندير فيه الكاكاو، والنصف الثاني غادي نضيف له لا نوا د كوكو. غادي نبدا نخلط النصف اللي ندير فيه الكاكاو. غادي نفرغ هذاك الكاكاو بسم الله ونخلط بالفول. هنا غادي نضيف 2 ملاعق طوفية في الكاكاو باش الحلاوة تاعها تكون هذيك هي تكون ايكيليبري، ما يجيش كي شغل ناقصة في الحلاوة. هذيك هي. نجمو ديرو كيما قلت لكم 3 ملاعق سكر، ولكن 4 ملاعق سكر، ولكن من الأحسن ديروا 6 ملاعق سكر. إذا كان ما درتوش غادي تضيفوا الآن، تنجموا تضيفوا كذلك يعطيها ذوق. هذه طوفية كذلك تزيدي كيما نقولوا حنا تزيدي لها البنة. غادي نضيف 2 ملاعق طوفية مملوئين. الملعقة الأولى تعطيها كذلك ذوق شباب. كي تخلط الكو تاع الطوفية كراميل مع الكاكاو يعطيها ذوق شباب بزاف. هاد لا كريم دو ديسير تخرج هايلة. جربوها وشوفوا، تخرج شابة بزاف هاد لا كريم. والنصف هذا الثاني غادي نضيف له لا نوا د كوكو. الذوق تاع نوا د كوكو هنا يعطيه ذوق شباب. كريم دو ديسير هذه تاع كو تاع نوا د كوكو تخرج شابة بزاف. بالنسبة للكمية تاع السكر غادي تزيدوا الكمية تاع السكر في الكاكاو باش الكو تاع الديسير تاع الكاكاو ما يجيكمش ناقصه السكر. من الأحسن ديروا كاس كبير تاع سكر باش ما باسكو سا ديبون على حساب لا كاليتي تاع الكاكاو. تكون لا كاليتي سي نورمال تاع الكاكاو تكون قاطعه تكون مره، دونك ماذا بيكم تزيدوا السكر. من الأحسن ديروا كاس، من الأحسن ما ديروش ملاعق، ديروا كاس تاع سكر باش الكو يخرج باغفي، يخرج الكو شباب. انا باسكو درت في الاول 4 ملاعق ومن بعد زدت درت طوفية باسكو الكو كراميل. بصح من الأحسن في الأول ديروا السكر، ولكن تاني طوفية غادي جربتها تعطيها ذوق شباب من يتخلط مع الكو تاع الكاكاو. وهنايا غادي نضيف 2 باغ تاع شوكولا بلون. هنا على فكرة شوكولا بلون يتواتى الذوق تاعه مع نوا د كوكو، تخرج كريم دي ديسير شابة. الكو تاع شوكولا بلون مع لا نوا د كوكو يخرج شباب. هنا من تكون عاده حاميه نضيف هاد لا كريم دي ديسير. هنا راني طفيتها من النار، نخلي هذيك الشوكولا تاعي تذوب. هذه كريم دي ديسير ناجحه بامتياز، غادي تجربوها ان شاء الله وما تندموش. هنا اولا غادي نفرغ لا كريم الاولى تاع نوا د كوكو بسم الله. تخرج بنينه هذه، تخرج شابه. وهنا غادي نزيد هذيك لا كريم تاع الكاكاو بسم الله.
هنايا غادي نحكم غير بالكيوردون كيما هكا. غير كي شغل تجي ماغبغي غير هكا بالكيوردون. والتزيين يكون عشوائي كيما هكا، والشكل تاعها يخرج ماغبغي يخرج شباب. ونديروها نديروها نخلوها تبرد هي، وان شاء الله تاكلوها بالصحة والراحة. دخليها بالفريغو والشكل الذوق تاعها يخرج شباب، كي شغل يتخلط الكو تاع لا كريم تاع نوار كوكو مع الكو تاع الكاكاو، يخرج ذوق تاعها هايل هايل هايل. مذاق رائع رائع، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم، وكترونا لايكات. الله يحفظكم. وهذه هي بون سواري. فوالا الان ندخلهم الفريغو